المرشد آخر الليلة، حكم المرشد آخر الليلة، حكم المرشد آخر الليلة، حكم المرشد آخر الليلة، حكم المرشد آخر الليلة. ولا إخوان ولا سلفيين، ولا إخوان ولا سلفيين، مصر لكل المصريين، مصر لكل المصريين. أنا اشتركت في الجبهة الوطنية لنساء مصر لأني حسيت إن هي مستقلة وبالتالي ملهاش انتماء لأي تيار سياسي. قدرتها في التعامل مع الجميع هو ده اللي عجبني فيها. في أغسطس 2012 كان مؤتمر الأول للجبهة، وأعلنا فيه اللي هو بداية انطلاق الجبهة. تأسست الجبهة الوطنية لنساء مصر عام 2012، قد استهدفت النضال ضد الحكم الراجعي لجماعة الإخوان والجماعات الإرهابية لخطورتهم على المجتمع وعلى مكتسبات ومصالح المرأة المصرية بوجه خاص، وضد التشريعات المتشددة لمجلسه النيابي في ذلك الوقت. كما شاركت الجبهة مع الأحزاب القوى والمنظمات النسائية المشاركة بها في الحوارات والصياغة لعدد من القوانين التي تمس أوضاع ومصالح مستقبل المرأة في مصر. علشان يبقى نظام عميل، علشان يبقى نظام عميل لأمريكا وإسرائيل، لأمريكا وإسرائيل، والثمن هو القضية، والثمن هو القضية. يسيبوا القتلة والحرامية، سيبوا القتلة والحرامية. هلا وهلا وهلا وهلا، هيلا وهيلا وهيلا وهيلا، هلا وهلا وهلا وهلا، هيلا وهيلا وهيلا وهيلا. حكم المرشد آخر الليلة، حكم المرشد آخر الليلة. منذ 10 سنوات وفي أعقاب ثورة 25 يناير، وحينما لاح خطر استيلاء جماعة الإخوان والجماعات الإرهابية على الحكم في مصر، تأسست الجبهة الوطنية لنساء مصر لكي تستكمل مسيرة النساء المصريات على مدى العقود الماضية منذ ثورة 19 وحتى الآن، والتي كانت فيها عضوا مشاركا بصورة أساسية في كل نضالات الشعب المصري من أجل الحرية والاستقلال والتقدم والديمقراطية. أنا بتذكر بعد ثورة 25 يناير تقريبا في 2011 أو في بداية 2012 لما كانت في لجنة الدستور وضع الدستور اللي كان فيها عدد من الإخوان كبير، وكان وضع المرأة فيها يعني بتقلها عدد المرأة لا يتناسب، عدد تمثيل المرأة في اللجنة لا يتناسب مع حجم المرأة المصرية. في الوقت ده كمان بدأ الإخوان يظهروا بطريقة يعني واسعة، وبدأوا يسيطروا على كل حاجة. العظيمة الراحلة فتحية العسال فكرت في إنها تجمع كل نساء بالأحزاب السياسية والمنظمات النسائية والشخصيات العامة وبعض الفنانين والسياسيين في تحالف كبير نقدر نشتغل من خلاله للدفاع عن قضايا المرأة. كل التحية للمرأة المصرية في يومها 16 مارس، يوم الشهيدات اللي خرجوا في ثورة 19 عشان يقولوا الاستقلال التام أو الموت الزؤام. تحية للمرأة المصرية مسيرة كفاح منذ عشرينيات القرن الماضي وحتى الآن، من أجل الدستور، من أجل الاستقلال، من أجل الوطن، من أجل المساواة بين المرأة والرجل، من أجل متساوي عن العمل المتساوي، من أجل قانون عادل للأسرة المصرية، من أجل حق الترشح وحق الانتخاب، من أجل محو أمية المرأة والرجل، من أجل التعليم، من أجل الصحة، من أجل فرص عمل. انضمت إليها منذ البداية زميلات من الأحزاب أو منظمات المجتمع المدني أو من الشخصيات المستقلة. اشتغلت مع الأستاذة فتحية العسال ومجموعة القيادات اللي موجودة في الجبهة، اشتغلنا في ملفات المرأة وملفات العمال. شاركت الجبهة في العديد من حملات التوعية الخاصة بحقوق المرأة
وعدد من القوانين الأخرى. تأسست الجبهة من أمانات الأحزاب التقدمية ومن العديد من المثقفات والفنانات والأديبات والحقوقيات والنساء والهيئات النسائية التي تتعامل مع قضايا المرأة والأسرة. يعني أنا كان ليا الشرف بإن أنا كنت أمينة القاهرة في اتحاد النساء التقدمي، والأستاذة فتحية كلفتني بالتواصل مع قيادات الأحزاب وفعلا وبعض الشخصيات العامة. كان معانا في البداية حزب الوفد، الحزب الناصري هو من المؤسسي الجبهة معانا، الأستاذة الراحلة سعاد عبد الحميد الله يرحمها، وانضم بعد كده حزب الاشتراك المصري والحزب المصري الديمقراطي والمصري الأحرار. وأول بيان تأسيسي للجبهة كتبته الزميلة العزيزة لبيبة النجار بتكليف برضو من الراحلة فتحية العسال، وكان في يعني بيعبر عن المرأة بصورة يعني متكاملة. ليست قضايا المرأة فقط، ولكنها قضايا المجتمع ككل. فالمجتمع يحتاج إلى الاستقرار، إلى الرخاء، إلى التنمية، إلى السلام، إلى العدل، إلى العدالة الاجتماعية، إلى نهضة، إلى تقدم، ولا يقوم إلا على يعني قدمين، قدم الرجل وقدم المرأة. هي جبهة معنية بكل القضايا الوطنية وليس فقط القضايا الاجتماعية وقضايا المرأة الخاصة بالزواج المبكر، المساواة، عدم التمييز، ولكننا أيضا كنا جزء هام وإيجابي جدا في المرحلة الماضية التي مر بها المجتمع المصري الخاصة بالثورة. كنا مهتمين بالقضية الفلسطينية جدا، ولينا مجموعة في الجبهة بتشتغل في القضية الفلسطينية بشكل غير عادي. اشتغلنا كان لينا دور في رفض التأسيسية والمواد الخاصة بيها. اشتغلنا كنا لينا دور في 30/6 وفي الشارع ساعتها، كان لينا دور مؤثر جدا. اشتغلنا كمان كان في مجموعة من الجبهة في اللوبي النسائي في جبهة في لجنة ال50. كان معانا الأستاذة سميرة الجزار، النائبة سميرة الجزار، الأستاذة دعاء العجوز. الجبهة الوطنية لنساء مصر هي الحقيقة بتتكلم عن قضايا كل النساء بغض النظر عن انتمائهم أو عدم انتمائهم السياسي. كنا جزء من حملات تمرد، كنا جزء في اعتصام وزارة الثقافة. خلال هذه الفترة الماضية استطاعت أن تقوم بدور كبير جدا في الدفاع عن حقوق المرأة وحقوق الطفل وحقوق الأسرة المصرية، وضد العصف بالقيمة الإنسانية للمرأة وسيادة مفهوم متخلف ورجعي لحقوق المرأة المصرية وحقوق الطفل وتأييد الختان وتأييد زواج القاصرات وغيرها من القضايا التي أثارت الاهتمام في الفترة الماضية. احنا كنا أول حد ينزل الشارع ويطالب بحقوق المرأة ويدافع عنها ضد التحرش وضد العنف. كان معانا زميلة عزيزة الراحلة منيرة الله يرحمها، كانت أول نائبة من عندنا من الجبهة بعد في أول برلمان بعد الثورة. الجبهة الوطنية لنساء مصر في هذا اليوم بتؤكد على عديد من القضايا والمطالب نحو قانون عادل للأسرة المصرية يحمي الأسرة ويجعلها تستقر، قانون عادل للمرأة والرجل أي الأب والأم والأطفال. استطاعت الجبهة الوطنية لنساء مصر أن تؤثر في إقرار عدد من القوانين التي حمت المرأة المصرية وسندت كفاحها ودفعت عن مصالح الأسرة المصرية. قمنا بعمل وقفات ضد الإرهاب، ضد الغلاء، من أجل الحريات، من أجل الإفراج عن سجناء الرأي. وأيضا عملنا حملات توعية بالدستور وتوعية بأهمية المشاركة في الانتخابات، جبنا المحافظات. وفوق ذلك احنا أيضا كان لنا موقف من القضايا القومية في المنطقة، وعلى رأسها القضية الفلسطينية. موقف الجبهة بوضوح شديد جدا، احنا ضد التطبيع ومع تحرير كامل الأراضي الفلسطينية.
الجبهة الوطنية لنساء مصر مش بس بتتكلم عن قضايا النساء جوه مصر، ولكن أيضا بتتحدث وتدافع عن قضايا النساء في كل الوطن العربي. المرأة العربية اللي بتعاني اللاجئات والنازحات في مناطق الحروب، الأطفال وكبار السن والمرأة التي تعاني في المخيمات في حياة لا آدمية وتحاول أن تحافظ على أسرتها. كل التحية لأمهات الشهداء والأسرى في فلسطين في هذا اليوم اللي بيعانوا من جرائم الاحتلال الصهيوني والكيان العنصري الصهيوني. من أهم ما لعبته الجبهة الوطنية لنساء مصر كان في تبني كل القضايا الوطنية والقومية التي تهم الشعب المصري وتقف في يعني مقدمة أولوياته، وعلى رأسها القضية الوطنية للشعب الفلسطيني الشقيق. قد شاركت الجبهة في دعم القضايا الوطنية العربية، خاصة القضية الفلسطينية باعتبارها قضية أمن قومي مصري، حيث أسست في 2014 جبهة نساء مصر وفلسطين بالاشتراك مع الاتحاد العالمي للمرأة الفلسطينية فرع القاهرة. بعد 10 سنوات أتمنى للجبهة الوطنية لنساء مصر الاستمرار والتقدم والتوسع، لأن قضايا المرأة المصرية وما يحوطها من تهديدات ومخاطر كبيرة، والأمل كله في أن تستمر الجبهة وأن تمد أيديها لكل نساء مصر من أجل الحفاظ على حقوقهم ومصالح أسرهم. أتوجه إلى المرأة المصرية الأم والأخت والزوجة الابنة بالنداء لكي نتكاتف معا من أجل ضمان مستقبل أفضل لها ولأسرتها ولحماية حقوقها. أنا أتمنى طبعا للجبهة إنها تكون تحالف مستمر.